السلام عليكم ورحمة الله إخوتي متابعي الكرام في هذا الشرح الجديد حول علاج السعال الجاف. لكن قبل أن نبدأ الدرس ندعوكم للاشتراك في القناة عبر الضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو. يعتبر السعال الجاف من أنواع السعال التي يصاب بها عدد كبير من الناس، وهو عرض وليس مرض، ويكون هذا السعال غير مصحوب بالبلغم أو الإفرازات المخاضة، ويمكن أن يكون هذا السعال قويا ومسببا للآلام والإزعاج، وفي كثير من الأحيان يتحول سعال جاف إلى مخلوط بالبلغم، خصوصا إذا امتد إلى الرئتين، وفي العادة يستمر لمدة أسبوعين ويشفي بعدها، إلا معلش إلا في حالات قليلة. وفي هذا الفيديو سنذكر بعض أسباب السعال الجاف وطرق علاجها ونصائح لتخفيف من حدته. أول شيء نجول لأسباب السعال الجاف. يوجد أسباب عديدة للإصابة بالسعال، وأهمها ما يلي: وجود التهاب في الحلق والمجاري التنفسية والمجاري الهوائية العليا، الإصابة بالتهاب الأذن والأنف والحنجرة، التهاب الجيوب الأنفية، والإصابة بمرض البرد المختلفة، التهاب الأنف المزمن أو الحاد، الإصابة بالالتهاب البلعوم، والإصابة بالإنفلونزا، وعادة يحدث في نهاية الإصابة بالالتهاب الرئة. ويشير السعال للإصابة بهذا المرض إذا استمر لأكثر من شهر. يمكن علاج السعال والتخفيف من حدوثه باتباع الخطوات التالية. أول شيء علاج المرض المسبب للحدوث من خلال مراجعة الطبيب المختص، وتناول الأدوية اللازمة مثل المضادات الحيوية أو غيرها من الأدوية إذا كانت سبب التهاب بكتيري. زيادة مناعة الجسم بتناول الأطعمة التي تحتوي على الفيتامينات ومضادات الأكسدة، وتناول الأدوية المضادة للسعال والتي يصفها الطبيب، ويستحسن تناولها فقط في الليل لأنها تسبب النعاس، كما يمنع تناول أكثر من أسبوع أو 10 أيام كحد أقصى. استخدام بعض الأقراص التي تلطف الحلق مثل قرص أرجسوس. تناول كمية كبيرة من الماء لزيادة رطوبة الجسم، وشرب العصائر الطبيعية المنعشة والخضروات والفواكه. ومن أهم العصائر الشافية من السعال عصير البطيخ، وعصير الليمون بالنعناع، وعصير التفاح، وعصير الكمثرى، وعصير الجزر، بحيث يتم تناول كوبين من العصير على الأقل يوميا، وتناول ملعقة صغيرة من العسل على الريق في الصباح الباكر. نصائح عامة لتعجيل الشفاء من السعال. أول شيء تجنب القهوة والمشروبات التي تحتوي على الكافيين بشكل عام، لأنها تضر البول وتزيد من نقص سوائل الجسم. كما يجب تجنب المشروبات الكحولية بشكل تام، فهي بالإضافة إلى حرمتها تسبب الكثير من الأمراض وتفاقم السعال. زيادة ترطيب الهواء في البيئة المحيطة بعمل تبخير للهواء بغلي الأعشاب الطبيعية كالبابونج والزعتر، وتجنب التدخين بكافة أشكاله لأنه يزيد من الوضع سوءا. تجنب المواد المهيجة مثل الغبار والدخان ومسببات التحسس والعطور القوية واستنشاق البخار الحار الذي يطلق مغلي الأعشاب الطبية. تناول مضاد الهستامين لأنها تخفف من أعراض السعال الناتج عن التحسس. نأمل أن نكون قد أفدتكم في هذا الدرس. لا تنسوا الاشتراك في القناة، وإذا عجبكم الفيديو بلايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.